بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه منوي. في درسنا النهارده هشرح معاكم طريقة عمل ورقة شجر بسيطة. اول حاجة هنعملها مع بعض هنعمل عقدة، وبعد كده هشتغل 11 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. هنسيب اول سلسلة تقابلنا مش هنشتغل فيها، وهروح لتاني سلسلة هشتغل فيها منزلقة، والسلسلة اللي بعدها هشتغل فيها غرزة حشو، واللي بعدها هشتغل فيها غرزة نص عمود، واللي بعدها هنشتغل فيها 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 عمود بلفة، 2 عمود بلفة في نفس السلسلة. السلسلة اللي بعدها هنشتغل فيها عمود بلفتين، 1 بس. السلسلة اللي بعدها هنشتغل فيها 2 عمود بلفتين، 1 2 عمود بلفتين في نفس الفراغ. السلسلة اللي بعدها هنشتغل فيها عمود بلفتين، 1 واللي بعدها هنشتغل فيها عمود بلفة، وبعد كده هنشتغل غرزة نص عمود وغرزة حشو. هرتفع سلسلة وهقفل بمنزلقة. عايزة اروح اشتغل الطرف التاني من الورقة زي ما انتوا شايفين. هسحب الخيط بردك اللي بدأنا بيه معايا تحت الشغل عشان اخفيه. هرتفع سلسلة كمان وهروح اشتغل غرزة حشو في نفس المكان اللي اشتغلنا فيه غرزة حشو في الطرف التاني. بعد كده غرزة نص عمود. بكرر نفس الخطوات اللي نهيت بيها الطرف التاني من الورقة. بعد كده اشتغلنا غرزة عمود بلفة، 1. بعد كده اشتغلنا غرزة عمود بلفتين، بعد كده اشتغلنا 2 عمود بلفتين في غرزة واحدة، 1 2 في نفس الغرزة. بعد كده اشتغلت عمود بلفتين، بعد كده اشتغلنا 2 عمود بلفة، 1 2. بعد كده غرزة نص عمود، بعد كده غرزة حشو، وهعمل سلسلة وهروح اقفل بمنزلقة بالشكل دوت زي ما احنا شايفين. هبدأ ادخل في الفراغات اللي في النص اللي احنا شايفينها دي بالشكل دوت. هروح ادخل في اول فراغ هيقابلني، اشد الخيط وامشي بمنزلقة. هروح لتاني فراغ وامشي بمنزلقة، وافضل ادخل في كل الفراغات اللي قدامي بمنزلقة بالشكل دوت علشان اعمل الخط اللي بيكون في منتصف الورقة بالشكل دوت. هدخل في كل فراغ يقابلني وهمشي بمنزلقة فوقيه لحد ما اخلص كل الفراغات اللي قدامي بالشكل ده. وبكده اكون وصلت لبداية الورقة. هبدأ اعمل الفرع بتاعها. هشتغل 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 او عدد السلاسل اللي انتوا حابين يكون طول الفرع بتاع ورقة الشجر بتاعتكم بيه. دي كانت فكرتنا النهاردة، يا رب تكون عجبتكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي.